امبارح بعد الماتش طبعًا كنت متضايق ومتعصب زي ناس زملكاوية كتير، والمفروض إن أنا كنت هاقعد وهاتكلم على الماتش وهاحلله وهاقول البداية سواء كويسة أو وحشة، لإن ما كنتش متوقع الأداء ولا النتيجة اللي حصلت دي، قُلت يوم ما الدنيا هتضرب معانا هنتعادل، عملت فيديو المفروض كنت هانزّله بس كان كلّه تيت وكلّه حاجات ما كانش ينفع إن هو ينزل، فاحترامًا ليكم واحترامًا حتى للناس اللي ممكن كانت تكون أساميها جات في الفيديو ده، قررت إن أنا ما انزّلوش، وقررت إن أنا يوم ما هاعمل الفيديو لازم أعمله أكون على الأقل هديت علشان ما اغلطش في حد. المهم أنا أصلًا كنت عامل حسابي قبل الماتش إن أنا هاقعد وهاتكلم وهاحلل الماتش وهاقول بداية إذا كانت كويسة والّا وحشة، لإن أنا بصراحة أقصى يعني تلويشة كنت متخيلها للفرقة إن إحنا ممكن نتعادل، عمر ما كان ييجي في دماغي إن إحنا نخسر 2 والمنظر الشوط التاني بالأخص يبقى عامل زي ما كلنا شُفنا كده، ولقيت نفسي بعد الماتش لا عارف أتكلّم في فنيات ولا عارف أتكلّم الراجل لعب إزاي ولا عارف أتكلّم في أي حاجة، مش لاقي قدّامي غير الأداء اللي زي الزفت، ومش شايف قدّامي غير لعيبة مش عارفة يعني إيه نادي الزمالك، لعيبة مش حاسة بقيمة التيشيرت اللي لابساه، اللوجو اللي عليهم ده للأسف في ناس كتيرة ما تستحقش المكان اللي هم فيه، وخلّي بالكم أنا كده يعني إيه باحاول يعني أنا كده هادي مش زي بعد الماتش، أنا كده يعني إيه باحاول أنتقي ألفاظي شوية. الفكرة بقى إن قبل السيزون ما يبدأ وقبل ما نلعب الماتش ده وقبل الفرقة ما تدخل في فترة إعداد، كان أغلب الجمهور والمحللين بيتكلموا إن نادي الزمالك محتاج ميركاتو قوي، محتاج يعمل صفقات كتير، محتاج، وإن اللعيبة دي أغلبها ما يستحقوش إن هم يكونوا موجودين في نادي الزمالك. فرد الفعل اللي أنا كنت متوقعه إن اللعيبة دي لأ، هتحاول تموّت نفسها في الملعب عشان تثبت لأ، إحنا موجودين عشان نستحق نكون موجودين في الحتة دي. على الأقل يقولوا إن إحنا لغاية فترة يناير هنثبت إن إحنا جديرين فعلًا إن إحنا موجودين في المكان ده وفي نادي كبير بحجم نادي الزمالك، إلا إن أداء وتخاذل لعيبة نادي الزمالك أثبت للناس كلّها إن كل الكلام اللي بيتقال عليهم الفترة الأخيرة دي كلّه صح، ودي حاجة أنا مستغرب لها. يعني أنا لو واحد بينتقدني أو بيقول إن أنا ماشي بشكل وِحِش ما استحقش، الطبيعي رَد فعلي يكون رَد فعل فيه غضب، مش غضب إن أنت تطلع تشتم لأ، غضب في الملعب، تنزل في الملعب تاكل النجيلة حرفيًا، تاكل نَفْسك، تموّت نَفْسك لآخر نقطة عرق عندك، لأ، أنا موجود، أنا أستحق، أنا المكانة اللي أنا فيها دي أنا هنا موجود مش صُدفة، أنا هنا مش موجود عشان ما فيش انتقالات، أنا هنا مش موجود علشان ما فيش مجلس إدارة وفي لأ، أنا هنا موجود عشان أستحق. وده للأسف اللي ما عملهوش نادي الزمالك، وزي ما قُلت لكم هم أثبتوا بالدليل يعني مش بالكلام حتى، أثبتوا بالدليل إن هم فعلًا لا يستحقوا إن هم يرتدوا تيشيرت بحجم نادي كبير زي نادي الزمالك. المصيبة لو جيت بصيت على الجون التاني اللي دخل فيك، لإن ده الجون الوحيد اللي إحنا شُفناه، رَد الفعل بتاعة لعيبة نادي الزمالك كارثة ومصيبة. ولا أكنّك خسران 2-0 ولا أكن في أي حاجة حاصلة وأكنّك متعادل وبتلعب easy والدنيا عادي، ما فيش روح، ما فيش قتال على الكورة، ما فيش حتى واحد يروح يجيب الكورة من الجون ويروح يسنطر بسرعة عشان يمكن نجيب جون يبقى الشكل أحسن شوية، ما فيش. رَد الفعل بتاع لعيبة نادي الزمالك 0 big 0 ولا أكننا نادي الزمالك خسران ولا أكن أي حاجة، حاجة منتهى أنا مش عارف أقول إيه، يعني أنا باحاول الواحد كل ما بيفتكر الماتش برضه بيقول إن هو هيتكلم بعد الماتش بفترة عشان يكون هادي، برضه الواحد بيلاقي نفسه بيتضايق وبيتعصب لمّا بيفتكر ده. يا أخي ده الواحد لمّا بيلعب في الشارع، بيلعب في دوري رمضاني، بيلعب في أي حتة، بيبقى مش عايز يخسر، بيتنحرر، ده في ناس أصحاب بتتخانق وهُم بيلعبوا خماسي مع بعض بسبب إن هو غلط في كورة وبسبب نتيجة الماتش وبسبب الحاجات دي كلها، فما بالك أنت راجل بتلعب في بطولة كبيرة مع نادي كبير، فهل ده رَد الفعل المناسب للحدث اللي أنتم فيه؟ هل ده رَد الفعل لفرقة خسرانة 2-0؟ هل ده رَد الفعل للعيبة بتلعب في نادي كبير زي نادي الزمالك؟ الحاجة الأغرب بقى اللي أنا مستغربها جدًا، إن أنا عندي في الpage هنا على الفيسبوك بانزّل دايمًا التشكيل بتاع الماتش قبل ما بينزل، أول ما بينزل على الصفحة الرسمية بتاعة الماتش باخد المعلومات طبيعي من الصفحة الرسمية، لإن ده أكتر مصدر موثوق الواحد المفروض يمشي وراه. فلمّا ألاقي الصفحة الرسمية بتاعة نادي الزمالك منزّلة الأرقام بتاعة اللعيبة في الملعب غلط، دي بالنسبة لي كارثة. يعني أنت اللي بلّغك، أنت معلش أنت واخد التشكيل ده مش واخده من قناة on time مثلًا لأ، ده أنت واخده من الsource نفسه، من الإداري بتاع الفرقة هناك، هو أكيد اللي مبلّغك بالتشكيل، ومش مبلّغك أول ما بينزل، لأ بيبلّغك قبلها بفترة على ما تخلّص الdesign وتنزّل الأسامي وتنزّل الأرقام وتنزّل الحاجات دي كلّها.
فمعنى إن أنت تنزّل الأرقام غلط، أنا آسف إن إحنا شغالين سمك لبن تمر هندي وبنطلسق، يالّا يا باشا حُط التشكيل، ولا يا راجل الأرقام متغيّرة عشان دي بطولة أفريقيا، يا راجل كبّر دماغك، نزّل أي حاجة المهم ننزّل الإيه، التشكيل والأرقام. فأنا واحد زيي مثلًا عشان دخلت على الصفحة الرسمية عشان آخُد الأرقام الصح، خدتها غلط. هل أنا المفروض ما اتابعش بقى صفحة الزمالك الرسمية واتابع أي حاجة تانية علشان آخد الأرقام صح؟ فدي سقطة كبيرة جدًا في حق الpage الرسمي بتاع نادي الزمالك. ده غير بقى موضوع التيشيرتات وده اللي غريب جدًا أنا مش فاهمه لغاية دلوقتي. يعني إيه البعثة تسافر بتيشيرتات عليها إعلانات الراعي وتيشيرتات تانية ما عليهاش إعلانات الراعي؟ دي مسؤولية مين؟ ما دي برضه نفس القصة أو مرتبطة بالقصة الصفحة الرسمية بتاعة النادي. ما هو نفس الإداري اللي بلّغ الأرقام غلط للصفحة الرسمية للنادي، أو أنا ما أعرفش هم بيتصلوا بمين بيعرفوا القصة دي كلّها، بس أنا لو هاحاسب حد على القصة دي هاحاسب المدير الإداري، الراجل المسؤول إداريًا عن القصة دي كلّها. الراجل ده بلّغ الأرقام غلط، وفي نفس الوقت التيشيرتات اللي رايحة الماتشات ما تراجعش عليها وما تراجعش وراهم، إن كل التيشيرتات عليها الإعلانات بتاعة الراعي والّا لأ، وده ممكن يوديك لمشكلة تانية أصلًا، إن أنت الراعي ممكن يشتكيك وممكن ياخد عليك شرط جزائي، واحنا اصلا مش مستحملين مشاكل ماليه الفتره اللي جايه. الحاجه الاخيره ان فعلا حرفيا احنا وصلنا لمرحله يا جماعه اللي عايز يمشي مع الف سلامه، احنا كده كده في فتره انتقاليه، احنا في ازمه، احنا في مشاكل. اللي عاجبه الوضع على هذا الاساس وقابل ان هو يستحمل النادي في الوضع الاستثنائي اللي هو فيه، اهلا بيه وهنشيله فوق راسنا طالما هيجتهد وهيموت نفسه في الملعب. اما ان انت خلاص مش هتستحمل النادي ومش قادر تستحمل، يا باشا في اتحاد الكوره تقدر تروح تفسخ عقدك من طرف واحد ومع الف سلامه برضو، خلاص مش فارقه، احنا كده كده بنخسر. يعني الماتش والله العظيم بتاع امبارح ده لو الناشئين بتلعب ما كانتش هتظهر بالشكل ده. ليه؟ لان هتبقى ناس جعانه كوره، ناس جعانه كوره وعايزه تثبت نفسها، فهتموت نفسها علشان تعمل اللي عليها. فاللي عاجبه الوضع على هذا الاساس يا اهلا ويا مرحب، وهنشيلك في راسنا ان انت مستحمل النادي في ازمته. مش عاجبك يا ابن الناس، مع الف سلامه، كده كده مش فارقه على راي المثل سينا زي سونيا، والله ما فارقه في اي حاجه. سلام.